انك عطب راسه وساسه وانت نبراسه، تعليبه على هام السحاب ويعتلي ويمد ويكتب فيك جزل المفردة من صاد احساسه. تباشير الحياة عقب الحياة عود يفوح بند، يطرز وجه الارض ويختلط بالشيح وانفاسه. على الغيث الهني يالله لك الشكر وجزيل الحمد، سقيت القاع عقب العود ما هو زاره يباسه. ترى نجران خضر ذعذعيله يا هبايب نجد، وخلي جوها الرايق شوق العين نسناسه. على دعوة هلي وانا على الداعي لزوم ارد، واقول الفين يا لبيه يا مشعل ويا ناسه. لفيت وشوق حرفي شوق لا يحصى ولا ينعد، النجران الفخر والعز مسقط راسي وراسه. على المنبر اوقف واتعهد به واجدد عهد، واعوذ من الرجيم وشر وسواسه وخناسه. يا ابو خالد يا امير الحرف يا ديوان هالممتد، يا زبن الكايده في الموقف اللي قاسي ينباسه. يا وجه للسعد بعيوننا وقت الرخاء والجد، يا وجه للفرح بقلوبنا يطيب مجلاسه. يا وجه للسعد بعيوننا وقت الرخاء والجد، يا وجه للفرح بقلوبنا يطيب مجلاسه. سليل من سليل من سليل وافي بالعد، زعيم من زعيم من زعامة حكم ورياسة. حفيد عزي اللي عزنا يوم اهلنا وحد، ولد عبد الله اللي كل طيب القاع في راسه. حفيد عزي اللي عزنا يوم اهلنا وحد، ولد عبد الله اللي كل طيب القاع في راسه. ملكنا اللي عيونه صوب شعبه كل حين تلد، يفتش عن سعادتهم لو انها داخل الباسه. حكيم الراي والكلمة عظيم من خلق له ند، صميد اعراس ساعات الخطر لا دقت اجراسه. يوم انه قال سلم لي على نجران فرد فرد، تغشانا يوم انه قال سلم لي على نجران فرد فرد، تغشانا شعور بالمسرة يصعب قياسه. نجدد له ولا من مهدنا حتى نزور اللحد، ولكنه نخل نجران في طلعة ومغراسة. 8 سنين لو هي بالتطور في العمل تنعد، يعادل كل عام من 10 أعوام من أجناسه. 8 سنين لو هي بالتطور في العمل تنعد، يعادل كل عام 10 أعوام من أجناسه. عسى الله يحفظه ويديم عزه في الحكم ويمد، وثوب العافية يلا عساه غطاه والباسه. وحنا له رجال لا اعتزى فينا نهار الضد، عزاوينا رصاص في وجيه الضد قباسه. بعدها مرحبا يا اسم المعالي يوم طيرك هد، يا دكتور انجمع اعلى المناصب طب وسياسة. هلا بعدها مرحبا يا اسم المعالي يوم طيرك هد، يا دكتور انجمع اعلى المناصب طب وسياسة. هلا باللي نجاحاته بها كل الوطن يعتد، وكل العالم يسولف بمشرط يده وامواسه. هلا بك يا الربيعه والربيع جيدك يرتد، على وجه المريض اللي شكاه الله وهو جالسة. هلا بك يا الربيعه والربيع بجيتك يعتد، على وجه المريض اللي شكا همه وهو جاسه. يا قد للثقة الا الثقة تاتي القد قد، يا ديوان جمع كل المعارف علم ودراسة. اهل نجران وصولي اوصل لك سلام وود، وحاجه ما اظن انها على شرواك حساسة. مدينة كاملة تغني المريض من السفر وتسد، بها ارقى الكوادر واجهزتها كنها الماسة. ولك كل الشكر شكر جزيل ما لحد حد، نيابة عن ابو خالد وعن نجرانه وناسه. وسمو الحرف في حضرة سموك يا سمو المجد، يقول انك عصب راسه وساسه وانت براسه، تعليبه على هام السحاب ويعتلم ويمد، ويكتب فيك جزء المفردة مصادق احساسه. والسلام عليكم.